بيبدأ فيلمنا الجميل مع الراجل اللي انا اعرفه ولا انت تعرفه غرقان لشوشته في البحر بعد ما اتحطمت سفينته في عرض البحر. بيحاول النجاة لحد ما بتجرفه الامواج لحد جزيرة معزولة. بعد ما فاق اخيرا بيحاول يكتشف الجزيرة اللي هو فيها على امل انه يلاقي اي حد هناك، ولكن للاسف الجزيرة كانت منعزلة تماما ومفيهاش بشر عايشين عليها غير بعض الطيور وشوية سرطانات وبعض السلاحف اللي لونها احمر. واثناء ما كان بيكتشف الجزيرة بيقع في مكان شبيه بالبئر، ومعاه حس ان دي النهاية خلاص لانه ما كانش عارف يطلع منه. ولكن في النهاية بيطلع من المكان ده وبيرجع الجزيرة مرة تانية، وبعد ما ارتاح شوية بيبدأ يبني سفينة من الخشب اللي موجودة على الجزيرة على امل انه يخرج منها ويوصل لمكان فيه بشر زيه. واثناء الليل بيلاقي مجموعة من السلاحف الصغيرة بتخرج من الرمال، وبعدها بيصحى مرة تانية ولكن المرة دي بيلاقي جسر مبني في البحر ممتد لما لا نهاية. طبعا بدأ يجري عليه ومن فرحته حس انه طاير، ولكن للأسف بيصحى بيلاقي نفسه لسه على الجزيرة. تاني يوم بيكمل بناء السفينة بتاعته وبيملاها ببعض المؤن اللي هتساعده اثناء الابحار. وبعد ما انطلق في البحر بيلاقي حاجة غريبة بتضرب المركب بتاعته لحد ما بتدمرها تماما، فبيحاول انه يعرف ايه هو الشيء ده ولكن للأسف ما بيلاقيش اي حاجة خالص. فبيرجع مرة تانية للجزيرة ويبني مركبة تانية على امل انه يخرج من الجزيرة دي، ولكن بيحصل معاه نفس اللي حصل للمركبة الاولانية. فبيرجع للجزيرة للمرة الثالثة ولكن المرة دي كان فاقد للأمل تماما. وأثناء الليل بيصحى على صوت ناس بتعزف على الشط، ولكن أول ما بيقرب منهم بيختفوا تماما. بعد كده قعد فترة فاقد للأمل، ولكن بعدها بيرجع يبني مركبة تانية، بس المرة دي كان عنده إصرار إنه يخرج من الجزيرة دي اللي كان حاسس فيها إنه سجين. المرة دي كان عامل حسابه مستعد للشيء اللي هيواجهه. وأثناء الإبحار وبعد ما كان على وشك إنه يخرج من الجزيرة أخيرا بيصطدم بسلحفاة عملاقة لونها أحمر، وبعد ما حطمت المركبة بتاعته بيواجهها في قلب البحر في مشهد مرعب ومخيف، ولكنها بتكمل في طريقها عادي من غير ما تعمل له حاجة. فبيرجع الجزيرة مرة تانية ولكن المرة دي كان غضبان جدا. وبعد فترة بتوصل نفس السلحفاة للجزيرة عشان تبيض على الشط، واول ما شافها جري عليها عشان يموتها، قلبها على ظهرها وسابها تموت. وبعد فترة واثناء ما كان بيبني المركبة بتاعته حس بالندم على اللي هو عمله، حاول انه ينقذها ولكن للاسف ملحقش. تاني يوم بيلاقي السلحفة دي اتحولت لبنت شعرها احمر. كان مصدوم جدا ومش مصدق نفسه وكان فاكر انه بيحلم، بس والله مع حق انا نفسي لو مكانه مش هصدق نفسي. طبعا فضل جنبها وكان بيجيب لها ميه على امل انها تصحى، وكمان بنى لها سقف صغير عشان يحميها من الشمس. وبعد فتره واثناء ما كان بيجيب لها شويه حاجات من قلب الجزيره بيرجع ما بيلاقيهاش، واللي كان فاضل منها كانت الصدفه بس. وبعد فتره بتظهر تاني في قلب البحر، فبيحاول نسيب لها هدومه عشان انت فاهم وانا فاهم، فمش هنشرح في الحته دي كتير. وبدا يبعد عنها عشان تدخل الجزيره، وبعد محاولات مستميته عشان يقرب منها ويتعرف عليها بيقرر اخيرا انه يتخلى عن المركبه بتاعته. واثناء ما كان بيتخلص منها بيقابلها اخيرا وبيتعرفوا على بعض وبيرجعوا الجزيره تاني مع بعض وبيعيشوا حياتهم هناك. وبعد فتره مش طويله بيظهر طفل صغير شعره احمر. بيكبر الطفل ده وسط عيلته الصغيره دي. والده بيحاول يفهمه ان في ناس تانية وحياه اكبر من دي، وامه بتقول له بص يا ابني الحياه دي عباره عن سلحفاه اتحولت لانسان. واثناء ما كان بيلعب بيقع في نفس المكان اللي وقع فيه ابوه قبل كده، وهناك بيكتشف انه بيعرف يعوم وبيتنفس تحت الميه. وبعدها بيخرج من نفس المكان اللي خرج منه ابوه قبل كده وبيكمل حياته عادي مع عيلته الصغيره دي. بيكبر الطفل ده على الجزيره دي وسط عيلته الصغيره، وفي بعض الاحيان كان بينزل البحر بياكل من العشب اللي فيه وبيعوم مع السلاحف اللي هناك. في يوم عادي جدا بالنسبه ليهم بيحصل حاجه غريبه. الطيور كانت في حاله هيجان وميه البحر كانت بتتسحب لجوه، وبعد شويه لقوا موجه ضخمه جدا جايه على الجزيره، حاجه كده اشبه بالتسونامي. بعدها الولد بيصحى بيلاقي نفسه في وسط الخيزران، بيخرج منه وبعدها على طول بدا يدور على ابوه وامه. امه كانت لسه على الجزيره، بعد ما لقاها بدا يدور على طول على والده اللي جرفته الامواج لحد نص البحر، وكان يدوب ساند على خشبه عايمه فوق الميه. وبعد فتره بيلاقي ابنه بياخده تاني للجزيره. الجزيره كانت متدمره تماما، ولكن بعد مده بدات الحياه ترجع تاني فيها. بعدها بدأوا يجمعوا كل الخشب القديم في مكان واحد عشان يحرقوه. بعد فترة وبعد ما كل حاجة رجعت لطبيعتها الولد بدأ يحس بالملل على الجزيرة، ووالده ووالدته حسوا ان ابنهم عايز يمشي من الجزيرة. في النهاية ودعهم ومشي وسابهم لوحدهم على الجزيرة. مر الوقت على الوالد والوالدة لحد ما عجزهم تماما. في النهاية الوالدة صحت من النوم في يوم من الأيام لقت جوزها ميت. قعدت جنبه فترة لحد ما نامت جنبه لآخر مرة. وتاني يوم كانت اتحولت لسلحفاة حمرا تاني،
ورجعت للبحر وبينتهي الفيلم على كده. للناس اللي وصلت لحد هنا وكانت حابه تعرف نهايه الفيلم ايه ومستغربه من النهايه، اولا شكرا لوصولك لحد هنا. ثانيا انا برضو كنت مستغرب جدا من نهايه الفيلم، بس الفيلم ده بيحاول يوصل فكره واحده بس، وهي ان الانسان مش بيقدر يعيش لوحده في مكان معزول. شكرا لدعمكم ووصولكم لحد هنا. مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتنا هتلاقوها في صندوق الوصف اسفل الفيديو، والمصادر كمان.